السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه ان شاء الله. اليوم فيديو جديد. اول حاجه قبل ما ان شاء الله نبدا جيت بغيت نبارطاجي معكم هاد لي دوز ارتيكل اللي توصلت بهم اليوم كادو من عند حبيبتي سميه من قناه ويد مايا ماياسو. هادو ديال بيم كانوا عجبوني وصيفطتهم ليا مسكينه، كنقول لها شكرا من هذا المنبر اللي الله يخطيك. اول حاجه هي هاد لا ماشين هادي، عرفتي كيوت صغيره نتوما كتشوفوا قداش هي. نورمالمون فيها 3 في 1. فيها هاد لي بلاك هادو ديال لي مادلين لي زوينين. هاد لي ماشين البنات اكسبريس دغيا تيطيبوا حاجه. لي بلاك اللي فيها كاملين اصلا هادشي غادي نحيدو. وفيها هادو على حساب البوب كيك. لا ماشين ديال البوب كيك صراحه عندي. وفيها هاد لي بلاك هادو كاع انا علاش كانت عجبتني على حساب لي كوف. هاهي نورمالمون كانت عندي ديال لي كوف واحد الخطره درت كونتيتي كثيره وبقيت كنطيب بها تقريبا على ساعتين وانا كنطيب دوك لي كوف. كانت واحد المناسبه وهي تصوت ليا، فكنقول لها شكرا بزاف لا يخطيك. نورمالمون البنات ها كيفاش كتبدلوا لي فلاك. سمحوا لي على الصباع، كاينين هنايا هاد جوج لعيبات هكا غير كتوركوا عليها، كتحيدوا هاد البلاك وكديروا الاخرى، كتجيبوا هاد الحديدات اللي خارجين هنايا كتخشوهم في التقيبات اللي عندكم هنا صافي وكتفيكا بيد. ها هي تقادات. انا غادي نجرب فيها اليوم لي كوفر وغادي نشوفوها كي دايره. مي الاكثريه شاكرينها ليا. شحال من وحده شكرات عليا حيت ديجا هما كانوا في بيم شحال هادي، دابا عاد عاودوا ردوهم. بالنسبه للون البنات فيها في النوار وفي الابيض وفي الاحمر. كاينين عاوتاني بنات باش ما ننسى، كاينين دي زوفر زوينين في الجمعه الجايه ان شاء الله في لو 27 نهار 27. كاين واحد الكويسور فابور هذاك عجبني، كاين واحد الباسوار، كاين ودي بري زوين. هذاك الكويسور دايرين ليه يمكن شي 119 درهم. وصيتها نيت باش ان شاء الله تصيفطوا ليا الا كتب الا لقيت. راكم عارفين بهم نمشيو بكري وشوف واش تلقى الحاجه. ثاني حاجه صيفطات ليا هي هاد الكريبا. نحيد لها لومبالاج. ها هي من لا مارك ديال كيوي. هاد لا مارك راه كتكون غير عند بهم. لو بخي البنات ما عرفتش لان قلت لكم كادو وكنشكرها بزاف من هذا المنبر. لا هي لا ماماها مسكينه هي اللي جابتهم ليا من عندها حتى لهنا الاكادير، هي عندي من قبضهم. نقول لها شكرا لله يخطيك. وتبارك الله البنات انا نخلي لكم لاشين ديالها ما شاء الله عليها. عندها داكشي غزال، الطابل كي كتحطها والتاويل غزاله سيده غزاله. غنخلي لكم لاشين ديالها تدخلوا عندها. راه ديما تنبارطاجيها معكم في المنتدى. اليوم غنخلي لكم لو لين في لابار دانفو. غادي ندوز دابا باش نوجد ان شاء الله لي كوفر. غادي نجربوا نيت الماكينه جديده. هنايا عندي 270 غرام ديال الدقيق ما يعادل واحد 3 الكيسان لاروب هكاك. عندي واحد الفانيا، واحد الخماره، هنايا 80 مل ديال الزيت، تقريبا نص كاس ما كاملاش، نص كاس وشويه، 3 الكيسان ديال اسمحوا لي 3 المعالق ديال السكر، خماره، نص لتر الحليب، جوج بيضات فصلت هنا الصفر على البيض، وقبصه ملح. هنايا درت الدقيق وقبصه ملح. غادي نزيد الخماره ونديرو المكونات كاملين. غادي نضيف الفاني، غادي ندير كذلك السكر سنيده، غادي نضيف الزيت، السوائل اللي عندي والبيض كامل. غادي نضيف هاد الصفر جوج بيضات. نجيب السباتول باش نغسلو.
غادي نضيف هاد نصف لتر الحليب اللي عندي كامل، وغادي نخلط. جيبو غير سباتولا عاد هذا غير الطراب عادي يدوي. صافي غادي نخلط الكل مزيان تنسجم ليا الدقيق مع هاد المكونات اللي درت، وميبقاش مكور. من بعد ما خلطته مزيان غادي نجي ناخذ هنايا داك بيض البيض، نحاول باش نطلعو بالضرب الكهربائي، ما نطلعوش تيولي ليا مورانغ، يلا يبدا يكبط في راسو شويه وغادي نحيدو. نتوما دابا نوريكم القوام ديالو من بعد ما كنخلطو. هانتوما حنا طلعناه، ها هو راه كيبان لكم غير كشكوشه بيضاء ولكن راه باقي سائل. ها شفتوا فاش كنحركو راه كيتحرك، راهو سائل ماشي ما طلعناهش مورانغ واقف شاد في راسو. صافي غادي نجيب الخليط اللي عندي ديال البيض والدقيق وغادي نخوي عليه هاد الخليط ديال البيض، وغادي نحاول ندخلو من الفوق حتى لتحت بلا ما نكسر القوام ديالو. هكا حركات دائريه من التحت للفوق تندخل هاد البيض في الخليط ديال الدقيق كامل. من بعد ما خلطت الخليط مزيان تنسجم ليا، انا نحاول نبعد الكاميرا باش يبان لكم مزيان. غادي نخليه جانبا، راه ما يحتاجش لا يخمر لا والو البنات. غادي ندوز دابا نهز لاباغاي نشعل عليها تسخن. بيان سور راني مسحتها، هذوك لي بلاك مسحتهم هو الاول. غادي نجي دابا درتها كي قلت لكم تسخن، من بعد ما مسحت هادو لي بلاك غسلتهم ومسحتهم مزيان، غادي نخليها حتى تسخن. من بعد ما سخنات لاباغاي نجي دابا غادي ندهنها كي قلت لكم، سواء دهنوها بالزيت ولا الزبده اللي يعجبكم. انا ندير لها هنايا بما انه اول استعمال، فغنحاول ندهنها مزيان بالزيت. هنايا نجربوها اون ديريكت باش نشوفوا واش كتستاهل داك البوز اللي دايرين عليها، لان كلشي كيشكرها. مشيتي تيعاود عليها زوينه، سيرتو لو بري ديالها يمكن واش كانت دايره شي 199، لان بالنسبه لثلاثه ديال لي بلاك تقريبا 3 ديال لي ماشين هادوك لي مادلين لي كوفر. ان شاء الله كل مره غادي نجربوا بلاك ونشوفوا. المهم انا دهنتها كي شفتوا دهنتها مزيان. صافي نسدها شويه ونبدا ان شاء الله نطيب. صافي البنات شوفوا ان فوا تشوفوا هاد الضو هذا اللي فيه هنايا طفى، صافي عرفوا بلي لاباغاي ديالكم راها جاهزه. غادي نجي دابا ناخذ واحد الكونتيتي، مازال ما عرفتش القياس اللي غادي يهز ليا. المهم انا نجرب كلشي معكم. غادي نبدا ننزل حاولوا تعمروها حتى الفوق باش منين نسدوها مع الخميره يلاه يطلع لينا الخليط للفوق. بس عمرتها بزاف. ملي غادي نجي نسد غير بشويه باش ما يتخواش ليا الخليط. فوالا صافي، وغادي نخلوها شويه على هاد الشيها تنحس بها راها وجدات تقريبا، هتكون شدات في راسها. يعني ما تحلوش عليها، الا كان حليتو عليها خضره راه تخسر لكم. وغادي نعاود نقلب لاباري. ها نتوما البنات خرجت لي كوفخ الاولين كيجيو زوينين صراحه، كطيبهم من داكشي وما كيلصقوش كي قلت لكم دهنتها. ولكن راني وريتكم الطريقه. هنا دابا دايره نيت فيها لاباط، غنخليها شويه تنحس بها شدات في راسها وكنقلب لا ماشين، كنقلبها للجهه الاخرى بحال هذا الشكل هكا باش كتحمر ليا من الشوايه كاملين. كل مره كنقلبها حتى كنحس بها طابت وكنطلع عليها واش تحمرات. صافي انا غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل هاد لا كونتيتي اللي عندي كامله. ها هما البنات لي كوفخ وجدوا، ونحاول نحط الكاميرا باش نوريكم. ها نتوما شوفوا كيجوا محمرين وطايبين. انا درت هنايا فرشت هاد البابي فوق هاد البلا هذا، حيت ملي كنت كنحطهم ديريكت كيعرق ليا البلا.
صافي انا قسمتهم، ما خليتهمش طوال، خليتهم غير هكا مربعين، لان نورمالمون كيجيو بحال هكا جوج ملاصقين. قسمتهم صافي، هما ساليت تقريبا، خرجات ليا الكميه واحد 16 كوفخ هكاك اللي خرجت ليا من هاد الصغار. دونك نقولوا 8 كبار خرجت لي هذيك الكونتيتي اللي عطيتكم. دابا غادي ندوز، غادي ندير كيكه عاديه ديال اللي ديجا بارطاجيت معكم. غندير فيها 4 البيضات، كاس الزيت، كاس الحليب، كاس ونص سنيده، 3 الخمارات، وجوج كيسان ونص حتى 3 ديال الدقيق، على حساب نتوما، على حساب هذا، على حساب الدقيق اللي عندكم واش كيشربوا ولا لا. وكاضافه وبيان سور ديما تنقولها لكم بالنسبه للكيك، ديما تندير فيهم معلقه الخل، حيت داك الخل كيخليها كتجي شيشه كيعاونها باش تنفخ. وكاضافه ديروا لا عندكم فلون ديال البنان اولا اي فلون ديروا فيها، تعطي فيها واحد اللوغو زوين. وفاني ضروري. صافي راه داكشي جبت دابا الخلاط باش ندوز ان شاء الله نصايبها، ندخلها للفران، وعاد ديك الساعه نصوب نشوف شنو غادي ندير، حوايج اخرين على حسب البوتي ديال البنات. ها هي الكيك ديالي، سخنت الفران، سمحوا لي البنات ضربت الكاميرا برجلي، سخنت الفران غادي ندخلها ليه دابا. وصافي هي الكيكه ديالي وجدات من بعد ما هذا ما دهنتها بالشوكولا. البنات عرفتي شديت شوكولا بيضاء وذوبتها، وصلت لها واحد طانيه شوكولا، خلطتهم، عرفتي جا لوغو ديالهم غزال، بحال شديتو شوكولاط اولي، شوكولا اولي، داك اللي كيكون مارون وكيكون حلو هكاك، جات زوينه. صافي دابا هي غندخلها للثلاجه، بديت كنقطعها باش ندخل لها ديك لاصوص لداخل، ندخلها للثلاجه هي وهاد لي كوفر. صافي وندوز ندير حوايج اخرين ان شاء الله. البنات كنت خارجه وكنت واحد السيده كندير عندها لي كوموند ديال الحرشه والملوي صغيوري، وجيت باش نوريكم البنات. زوينه عندها الحرشه غزاله، ها هي نوريها لكم، هي الاولى هانتوما. ولو بري ديالها داير غير درهم، هي غير درهم، بالسميده غزاله، السميده ديال الباتيسري حرشه، ماشي ديك اللي كتحسوا بها متقصه. وهادو المليويات صغيورين، هادو كيكونوا سير كوموند، ما كيكونوش واجدين عندها، كنقولها ديرهم ليا سير كوموند. صافي دابا غادي ندير كل 4 هكا غادي نديرهم بوحدهم، ندير لهم في الاليمونتير. صافي دابا من بعد ما عزلتهم غادي نجي واحد السيبلوك وغادي نجمعهم كاملين، غادي نديرهم فيها بيان سور، غادي نعزل الملوي على الحرشه باش هكا كيبقاو ليا مجموعين. ملي كنجبد الكونفيتير وحده لواحد، حنا 4 الناس، كتبين نزيد اكثر كنزيد اكثر. صافي نفس الشيء غادي نديرو للحرشه وغادي ندخلها للكونجيلاتور. انا رجعت البنات باش نوجد الغدا ديالي ان شاء الله تغدا. عندي ستيك ديال لادانت، انا نوريكم واحد لا مارينات كنديرها كتجي غزاله البنات. عندي انا الكونتيتي تقريبا كيلو ديال لادانت، كيلو واحد 100 غرام اللي عندي هنايا. المهم
لقيت انا ستيكات كانوا كبار قطعتهم شويه صغار باش ما يجيونيش كبار بزاف. ها نتوما درتهم مرصوات صغار شويه ماشي عاوتاني صغار بزاف، المهم القياس هكذا. غادي نجي دابا نجيب كلينكس فيتي مع قسط لادانت. غادي نجي هنايا عندي واحد البول درت فيه واحد 3 البيضات، كي قلت لكم هذه الكميه ديال كيلو و100 غرام. المهم نتوما على حسب درتو نص كيلو ديروا واحد 2 بيضات صغار، كيبقى على حسب عينكم ميزانكم. انا نعطيكم الكميه هنايا وانتم ديك الساعه على حسب الكميه اللي عندكم. سمحوا لي غندير هنايا واحد 3 المعالق الموطارد، 3 المعالق كبار. الموطارد البنات كيعطيه واحد اللذه زوينه، لا دانت او لا دجاج. هاد الماغينات انا غادي نقليهم، ندير لهم لا شابليغ ونقليهم، تقدروا ديروها حتى الا غتشويهم كتجي بنينه. غندير واحد 2 كيسان ديال الياغورت، ياغورت طبيعي. ننصحكم البنات بهاد الماركه هادي، هي دابا نوريها لكم، كتجي كريميه ديال الكيري زوينين، قلت لكم كتجي كريميه بزاف. غندير 2. انا هاد الوصفه هادي اولا هاد لا ماغيناد غادي نبيت فيها هاد الشرائح ديال الدجاج. بالنسبه نتوما الا كنتو غديروها مثلا العشاء ديروها في الصباح وخلوها حتى الليل، كنتو غديروها في الغداء ديروا ليها بحالي كي غندير انا دابا. الا كان ما بقاش لكم الوقت على الاقل تبقى واحد 3 السوايع هي القليله. غندير شويه غير قطيره د الحامض حيت ديجا عندي الخل على حساب السفوره. غادي ندير مليحه، ديروا بحساب البنات راكم دايرين الموطارد ديجا الموطارد مالح. غادي ندير البزار مسدوده وكنرش، وغادي نضيف واحد 2 معالق كبار ديال الدقيق باش ما تجينيش لا ماغيناد جاريه، باش تجي شويه عقده. صافي غادي نجيب هنايا واحد الفوي ونخلط به هذا الخليط مزيان هكذا باش ينسجموا ليا العناصر بعضياتهم. ما فيهاش الزيت، وديما البنات كنقول لكم الماغيناد ما ديروش فيها الزيت حيت ديك الزيت كدير حاجز ما بين داك اللحم اللي عندكم وهاد الماغيناد، ما كتخليش يتشربها مزيان. صافي انا نخلط الكل مزيان بالفوي. من بعد ما خلطت الكل مزيان دابا غادي نحيد هاد الفوي. غادي نجيب هنايا شرائح اللي عندي د لادان ونبدا ندخلهم في هاد لا ماغيناد. صافي خذوا فورشيت ولا اي حاجه، انا عندي هذا اللي خاص بالستيك، وبداو ولا ديروا يديكم اللي يعجبكم. ونبدا هكا نرقد هاد اللحم اللي عندي في هاد لا ماغينات. غنستمر حتى نكمل الكونتيتي اللي عندي كامله، وغادي نغطيه بالفيلم اليمونتير وغندخل للثلاجه حتى الغدا ان شاء الله. المهم انا غادي نحاول الكمالة ديال الفيديو غنكملها معكم في هذا الفيديو نيت، حيت كنت كندير كل نهار بنهارو، وكانت الوصفه كتكون كامله في الفيديو الاخر. في الاكثريه كيجيو كيقول لكم ما حطيتيناش الوصفه ديال هاد مثلا هاد الحاجه اللي طيبتي، ولا كيكونوا ديجا ما شايفينش الفيديو. اللهم فضلت هاد الفيديو هذا ان شاء الله اليوم غنكملوا لكم باقي غدا ملي غادي نجي نكمل هاد الوصفه. المهم كي قلت لكم انا غنغطيه بالفيلم اليمونتير، غادي ندخلو للثلاجه نخليه يبات، وغادي نمشي دابا. المهم ما عنديش شي حاجه بزاف اللي غادي ندير مع التكتوكه بالفلفله والمطيشه بطبيعه الحال. صافي هادشي اللي غادي ندير، وغادي نمشي ندوش ونمشي نرتاح، نوجد حويجات السيمانه بعد الغدا ديالي وديال بناتي اللي غادي نلبسو، نوجد ليهم لي بواط الكوتي. راه شفتوا شنو درت؟ ما درتش هاد الخطره شي حاجه، غير هذيك الكيك اللي درت ليهم غادي نعطيهم منه، هو اللي غيديو معاهم الكوتي د ليكول. جبت ليهم في مرجان دانون، المهم العصير واخا نورمالمون داكشي ما زوينش ولكن ضروري باش يدوزو. كنت كندير لهم عصير د الليمون ولكن ملي كيديو كيحمض، ضروري ما كيحمض. صافي كنقول اللهم نعطيهم دانون بعدا. صافي هذا ما كان البنات. المهم
تنتلاقاو عاوتاني ان شاء الله غدا في الصباح باش نكملوا هاد الوصفه هذه ان شاء الله. صباح النور، انا جيت نكمل معاكم. هنايا هانتوما كتشوفوا لادان ديالنا اللي خلينا مرقد. غادي نجي دابا نبدا ناخذ كل وحده. عندي هنايا في هاد البلا لا شابلور، نبدا ندوزهم هكا في لا شابلور مزيان. ما يحتاجوش ندوزهم في البيض حيت اصلا لا ماريناد راه فيها البيض. صافي رديت حدايا نوريكم. نحل شويه الكاميرا باش تدور. هنايا ها هي التكتوكه درتها البارح، جبتها دابا من الثلاجه. هنايا راني رديت الماء يطيب، غادي ندير لي بات. وهنايا راه درت الزيت كطيب كتسخن بليطو. صافي غادي ندوز كي قلت لكم هاد لي ستيك هادو اللي عندي ديال لاطاند مزيان في لاشابلو، ونبدا نحطهم حدايا هنايا. البنات بحال هاد الطريقه هنايا تقدروا ديروهم هكا وديروهم في شي بلا، تدخلوهم للكونجيلاتور كل وحده حدا وحده تيجمدوا، وتجمعوهم في شي ساشيه. نهار تبغوهم تلقاوهم هكا موجودين. بالنسبه للناس اللي كيديروا الباني لولادهم ليكول وما كتكفيهمش الوقت الصباح، فهاد ليطاب هادي تقدري تكونجليهم، راه ما خفتوهم عليهم والو. ولكن ملي تبغيو طيبوهم تكون الزيت سخونه، هزوهم من الكونجيلاتور للزيت ديريكتومون. صافي انا نستمر بنفس الطريقه تنكمل الكونتيتي اللي عندي هنايا د لادانت كامله. اون فوا تسخن الزيت غادي نبدا نقلي. كيف ما كتشوفوا الزيت كنقلي. هنايا الماء عندي وجد، درت فيه مليحه ودرت فيه الزيت اللي قلتيه، وغادي نمشي دابا غادي نضيف عليه لي بات. درت ديال البابيون هذوك ديال كومبلي ديال القمح كامل هما اللي درت. صافي غادي نخليهم كيتسلقوا وانا تنكمل هاد الكونفيتي اللي عندي هنايا. هنايا ساليت الطياب، جيت هنا لي بات راه صفيتهم خليتهم كيتقطروا. غندير شويه الزيت، عندي هنا لي شامبينيون، شويه المليحه، شويه البزار وشويه الثوم بودره. غنصوطيهم مزيان مع بعضياتهم نخليهم تيتشحروا. بزار كي قلت لكم. نحرك الكل مزيان ونخليهم تيتشحروا. دابا خديت هنايا هاد لا كريم فريش ديال بي وغادي نضيفها عليه. صافي وغادي نحرك مزيان وتغلى عندي شويه هاد لا كريم وغادي نطفي عليه. وهاد لاصوص غادي نرافقها مع دوك لي بوط اللي سلقت اللي قلت لكم. هكا غيكون غدانا صافي وجد. ندوز نوجد ان شاء الله الباني ديالي اللي غادي نتي معايا. صافي هنا جمعت هنايا درت شويه ديال التكتوكه، هنايا لي بوط خديت عليهم لاصوص من الفوق، وهنايا درت هاد لي ستيك ديال الدجاج بليطو ديال لادانت. صافي غادي نجمع كلشي في لابواط وغادي نمشي. المهم الروينه نسيت ما قلت لكم هنايا راه شاط ليا، ها هو درتو هنايا في البلا وتخطيته بالفيلم اليمونتير غندخلو الكونجيلاتور تيجمد. صافي البنات غنطرف غير شويه هاد الروينه هادي اللي بقات ليا هنايا هانتوما. صافي ويلا يلا نوجد ونلبس. هنا نقول لكم البنات بسلامه، خليت لكم راحه البال. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.